Bon, petit déjeuner préparé par Mehdi. ما عرفتش شنو هو ديالي ديالو. Il adore croissant في le grille-pain avec de la confiture وزبيده. ما هادي ماشي زبيده، هذا c'est du fromage avec fromage confiture et un café au lait. Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. غنتلاقاو في فيديو جديدة هاد النهار et ça va être dimanche avec moi. نهار الحد كيفاش كيدوز. Donc il est 11h du matin، فقنا بكري. En fait نعست مع 2:30 et je pense يعني 9 وانا فايقه وانا كنرد راسي الناس parce que je me dis غدا اثنين، غدا غادي نبغي نعس. Donc دابا خاصني ن profiter من النعاس هاد النهار. المهم dimanche هانتوما معنا toute la journée. Anna, je peux t'habiller؟ Mais moi, je vais faire tout grande. Tu vas faire toute seule comme une grande. Oui. يلا vas-y, أنا je te surveille و ça. Ok؟ Et je t'aide si tu as besoin de moi. الشلفة. المهم ما نديرش العربل هنايا. شوفي quel parfum tu as mis؟ Le rose. Montre-nous. انا عندي بناتي وكيديروا les parfums ديالي. Ça sent bon. S'il avait le bleu, j'aurais pris le bleu. Tu aurais pris le bleu. Donc هذا تاع Azzaro. Mademoiselle Azzaro. Le mauve. ياك le mauve هذا؟ Oui. Voilà le mauve. المهم. Mauve, vert. Donc هذا كديرو ايناس. فين واد ملك؟ ملك كتحماق على هذا ديال Body Shop White Musk. Voilà. Et maman. ملك. Oui. اجي انا ديك la brosse. Mais يلا va ranger la chambre مع خيتك، سير. غنديكم تشوفوا في جمع البيت. Jouer sur mon bureau. Pas hier. Ma tête. J'ai mangé, c'est tout. Mais voilà. Mais papa, tata, pour la patate. Non. C'est pas l'heure des tours de magie. C'est l'heure de ranger, madame patate. Il faut pas une patate. Alors range. Alors il a fait une patate. Patate maté, oui, patate. حلو الشرجم. Tu dois plier ta robe. Oui. Tu sais plier, je t'ai appris huit fois. Je te surveille انا، je te surveille. Et puis, انا جمعت، ما كنبقاوش غير البنات يجمعوا، انا ما كنجمعش. Donc là c'est fait. هذاك c'est le linge اللي خاصو يتطوى et là on va venir parfumer. فين هي parfumer la pièce؟ ترى كنخدم هادو نتاع النبيل، هضرت لكم عليهم في انستغرام. D'ailleurs كنتو باقي متبعيني في انستغرام نخلي لكم هنايا. هادو c'est des sprays d'intérieur vraiment زوينين. Donc هذا هو الريحه اللي طلعت الفوق. Donc fais-moi sentir. T'aimes bien؟ C'est mieux là. C'est mieux là. Oui, c'est mieux tes cheveux comme ça. يلا سير ل ta chambre تصوبو هذا. عرفتي هاد السلوم هذا لاش؟ حيت باقي ما جبت حوايجي الصيف. Allez, go go baby, go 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 baby go. Go, go, baby, شوف go, go. هادشي اللي aspirينا من الفوق. Franchement هاد l'aspirateur c'est une tuerie. عرفتي راه كنخويوها كتبان لك الدنيا ما فيها والو، une fois tu aspires كتلقاها عمرات. So Maman, peux-tu me donner؟ موزون انت مقبلتو. Il n'est pas encore là. Viens voir, c'est magnifique. En fait اليوم c'est la fête des pères عندنا et ناري هادو مساكن طاحوا et du coup Mais ferme ولات وجدو. Je ferme mes yeux. انا je peux voir. انا je suis pas papa, je peux voir. Ici, on va faire un petit spectacle. Donc voilà. Donc, يديروا il va bander les yeux. داروا décoration, les fleurs، وهنا كل وحده موجده les cadeaux ديالها اللي دارت. Bonne fête des pères. Bonne fête des pères. و le foulard باش يشدوا له عينيه و lui bander les yeux. Fête des pères, bonne fête des pères. Papa. Maman, pas bonne fête des pères. خليك ليلي، t'es un amour. Pour ma part غادي ندير un petit brushing rapide. ولا كيعجبني. En fait شريت واحد ال séchoir et كيخليني, en fait il me permet انني نصوب شعري très rapidement. Donc وليت كندير un brushing في الدار rapide. Donc là غادي نمشط شعري وغندير brushing. Je vais vous montrer le séchoir. C'est هذا، c'est Dyson. ما عرفت c'est quoi, c'est pas une référence صراحه. Je sais pas c'est quoi la référence exacte. هذا سنهضر لكم عليه, est-ce que ça vaut l'investissement ou pas? Mais en tout cas, انا franchement, المهم دابا انا بعدا je suis conquise. Donc كندير له هاد la tête هادي, oups, هاد la tête هادي اللي vraiment كتخرج la chaleur, كديفوزيها مزيان. Voilà, donc عندي هذا علاش كنحطو et هادي la brosse باش كنصوب شعري. Ça me prend, franchement, pour شعري ça me prend واحد 10 minutes هكاك تيكون mon brushing, il est fait. Et bien sûr كنديرو ملي تيكون شعري soit le lendemain نتاع la douche بحال اليوم, ou bien تيكون شويه فازك. انا انسانه كتصوب شعرها وكديرو مور ودنيها. المهم, la dernière fois مشيت عند coiffeur شفت هاد la mèche هنايا هكا مفتوحه, sais pas واش غتبان لكم. Eh oui, mais pourquoi tu vas re au coiffeur maintenant? Il reste 5 minutes avant qu'il arrive. 5 minutes. Ok. C'est bien. Bon, دابا كنصوب شعري. عرفتي الشعر اللي كيطيح, c'est horrible. هادي شحال ما طاح لي شعري هكا, mais je sais, je suis en partie responsable حيت ما بقيتش كناكل مزيان, ما بقيتش كناكل sainement كاع. Je mange plus de légumes, plus de fruits, plus rien, غير fast food. C'est même pas fast food, c'est عرفتي ملي كتشري appareil ديال بانيني وكتكون نتايا مشكل. Bon, كانت عندي شحال هادي وتهرسات وشريتها et du coup كلشي خبز, fromage في panini, charcuterie, دائما ديك الخبز هكاك. Du coup, les efforts اللي درت pendant des mois et des mois ضيعتهم مع ال confinement, مع رمضان, مع هادشي كامل. وليت كنقصر كنعس 2:30 بحال دابا البارح نعس مع 2:30, 3, 4, شي نوبه حتى 5 الصباح حتى تنشوف الفجر طالع. Et du coup, ملي كتبقى فايق حتى ديك الوقيته كيجيك الجوع, كتاكل alors que ما خاصكش تاكل. Bref, donc دابا غنوريكم شعري باش تصدموا معايا, باش تقولوا لي ليلى رجعت تاكل مزيان. عندي واحد la cure pour cheveux حتى هذاك نتاع Natural Mojo et tout ce que je prenais, ديك la cure pour cheveux, les nutriments, ديك كامل, j'ai tout arrêté. درت راسي فاندام ما محتاجه حتى شي حاجه, alors que non. Bon, غنقلب عليها ونعاود نوريها لكم. J'arrive. غادي نبدا. هادي كانت صيفطاتها لي اسماء Accessory Shop, c'est Hair Boost. Bon, بزاف لي انا j'ai jamais testé. Donc هادي unicorn, sans gélatine animale, donc voilà, ما فيها gélatine de porc et هي اللي غادي نبدا. Voilà, دابا هادي 2:30, غادي نبداو نوجدو الغدا et vu que هاد النهار c'est le dernier jour avant ما غتكون la tempête عاوتاني والشتا, قلنا on va profiter et غنديرو un barbecue. Et barbecue spécialité ماشي ديالي, c'est spécialité ديال مهدي. Du coup, غنوريكم هاد النهار شنو موجدنا. Alors, اول حاجه c'est هاد les petites pommes de terre. Donc كيجي كيقسمهم هكا بحال شتيو, كيدير وسط منهم طريف ديال الزبده, تويمه مقطعه طريفات, الابزار, mais الابزار moulin اللي تيكون frais. شنو اخر؟ شنو هي الملحه؟ Sel. Voilà, donc ها هو هذا. ما كنديروش en fait ال mélange تاع الابزار, c'est juste الابزار noir et كنديرو هذا sel aux herbes. هذا vraiment كيعطي مذاق زوين. Et comme vous avez remarqué, donc papier cuisson, papier aluminium. صافي كنجمعو كلشي, mais avant مازال غنديرو نزيدو لها زويته بلديه. Et donc كنجمعو كلشي وكنديروه يطيب في ال barbecue. Bon, هذا c'est la première fois qu'on va acheter هاد le type ديال اللحم Angus, ياك؟ Donc c'est Angus, ما عرفتش شنو c'est, شنو هو l'origine. C'est de la viande d'origine irlandaise, irlandaise عرفتي. Et bien sûr, c'est حلال, خدينا من عند un boucher كاين في Evere. Voilà, المهم c'est انا بعدا تشهيت, sais pas واش طلعت لكم الريحه ديال الشوا, mais عرفتي ça va. انا بغيت هذا, واش اللي محمر بزاف. هذا المشماش الصغيور دايره paparazzi, درنا فيه هنايا les pommes de terre كيطيبو et les saucisses pour البنات. عاد شفتو ياك مهدي؟ Non حبيبي. Oh, pas de bébé. Ça, c'est des bébés, mais c'est juste, elle est petite pour ta bouche, حبيبة ديالي. Sinon, tac, voilà, fourchette de Ina si tu veux. Tiens. Voilà. Et il y a une petite salade, c'est juste un mélange gourmand. اللي تيكون فيه mâche, roquette, ما عرفت نسيت شنو هما الاخرين تكون فيهم حتى la feuille de betterave, épinards, avec pommes et sauce au miel. Voilà. دابا بقيت هاد ال goûter اللي كيطيبوا الفران راه كيطيبوا, mais ها شنو وجدت: c'est des pains suisses briochés, très bon. Donc دابا غنديرو ال goûter ديالنا, mais ما تخافوش ما نسيتكمش. فيلميت la recette بما انها اول نوبه غادي نصوبها قلت OK ليلى تسنى صوب وفيلمي ودوق وعاد ديك الساعات نبارطاجي معكم la recette. Donc دابا نخليكم مع la recette و les étapes ديالها. Alors غادي نبداو ب la crème pâtissière هي الاولى وغادي خصنا قياس كاس ديال الحليب ويكون demi-écrémé, 15 غرام ديال la farine, هذه سنيده غادي خصنا واحد تقريبا 30 غرام ديال السنيده, 20 غرام ديال مايزينا وجوج بيضات، وحده يلاه الصفر وبيضه كامله، وغادي خصنا 20 غرام تاع le sucre vanillé. Donc اول حاجه اللي غادي نبداو بها, c'est que كناخذوا الحليب. دابا انا كندير بحال اللي كنقول لكم دائما، انا كندير في Thermomix, mais نتوما فوق البوطه. Donc الحليب كنزيدو عليه ال force ديالنا، مايزينا بحال اللي قلت لكم 20 غرام، donc كتجي تقريبا معلقه كبيره هكاك عامره، صفر ديال بيضه وبيضه, et كندير هادشي هذا كامل يتخلط ويتخلط ويطيب فوق البوطه. Donc نتوما غادي ديروا نفس الحاجه اللي هي فوق البوطه وخاصكم vraiment تبقاو كتحركوا، ماشي تخليوها وتحبسوا. Donc فحال اللي شفتيو 7 ديال الدقائق، 98 درجه وهنايا في زعما vitesse tournante 4 و après كنميكسيوها rapidement. Donc ملي كتوجد لنا la crème pâtissière ديالنا كنجي كنديرها في un bol بحال هكا اللي يكون شويه محلول، ماشي زلافه تكون ضيقه باش تكون مشدوده, non, هكاك تكون un petit peu plate. وكنجي كندير papier هذا ال papier sulfurisé, je pense, ولا المهم سلوفان، كنجي كنديرو فوق منها وكنحاول نلصقو عليها باش ما نخليوش les bulles d'air وباش هي ما ديرش القشره مني تبرد. Bien sûr كنجيو كنحطوها في الثلاجه وكنخليوها تقريبا ساعتين. من بعد غادي ندوزو نصوبو la brioche. غادي خصنا هنايا خميره ديال الخبز الا كانت عندكم fraîche 10 ديال الغرام، 60 غرام ديال الحليب demi-écrémé، 325 غرام ديال ال force، 3 ديال البيضات، 35 غرام ديال السكر سنيده، شويه ديال الملحه قياس نص معلقه ديال الملحه و100 غرام ديال الزبده مقطعه. Donc اول حاجه غادي نجيو غادي نشوفوا غادي نديروا الحليب ديالنا مع الخميره. Donc الحليب هاتو ماشي غير ديك القياس نتاع ديك الزليفه صغيره، راه بحال اللي قلت لكم 60 غرام، نقولوا كاع واحد 3 معالق كبار. وهنايا غناخذ هاد المعلقه الصغيره وغندير، انا عندي خميره هذه ديال الخبز ناشفه, donc غادي ندير جوج معالقات في القياس نتاع المعلقه الصغيره اللي شفتيو. Ensuite غنديرو هادشي هذا كامل يسخن باش الخميره كتسخن مع الحليب بحال اللي غادي نديرو، ولا ديروا الحليب دافي اللي كنتو غادي تعجنوها بيديكم عادي، كديروا حليبه دافيه مع الخميره. ومن بعد غنجيو هنايا وغادي نزيدو les ingrédients الاخرين اللي خاصنا نزيدوهم كاملين. La brioche, c'est une pâte اللي خاصها vraiment العجين بزاف. Donc الا كانت عندكم عجانه غادي تكون مزيان، sinon الا كنتو بيديكم vraiment عجنوا وعاودوا. راه بحال اللي شفتيو هنايا في ال Thermomix خاصها 10 ديال الدقائق. Donc كنجي pareil حتى هي كندير لها سلوفان، كنغطيها بمنيدل et كنخليها تخمر ساعتين. انا كنديرها في الفران باش تما c'est un endroit sec. هنايا من بعد ما دازت ساعتين راك شفتوها كيفاش تنفخات وطلعت، كنجيو كنبركو عليها بيدينا باش كنحاولوا نزولوا ديك les bulles d'air، ديك الهواء اللي تيكون في وسط la pâte. ومن بعد غادي نجي غادي ندير le plan de travail ديالي، غندير له ال force طحين tout simplement et غنقبط هاد العجينه غادي نجي غندلكها. Donc انا ما بغاش يجوني les formes كبار، donc قبطت هاد العجينه هادي قسمتها على جوج et chaque pâton de pâte voilà دلكتو بالفورما طويله ودرت une partie فيه la crème pâtissière. بحال شي جات شويه قابطه راسها بزاف، donc نوبه ما جا je pense pas غنخليها تبرد في الثلاجه. Et كندير انا هنايا les pépites de chocolat، donc خديت تابليت ديال الشوكولا قطعتها. كتحتاجها ولا des pépites وصافي، كتخليها تخمر عاوتاني ساعتين وهي كتخمر هكا، عاد كتدخلوها طيب في الفران. Donc انا هنايا حاولت نلعب شويه ب les formes. Et voilà, la deuxième fournée هي دي خرجت. Donc oui, moi je dirais زيدوا صغروا يديكم. Donc هذه مدلوكه شويه غليظه et الاخرى مدلوكه رقيقه. Pote. Et alors من لهنايا من الداخل عرفتي vraiment كتجي كلها كتجي مفشفشه، très très bonne. Et alors هذا هو نهار الحد ديالنا. Je vous ai épargné la partie اللي غادي نطوي فيها التصبين parce que oui، دائما نهار الحد كاين تصبين يتطواو، الا ما تطواش هاد الحد غادي يتطوى الحد اللي من بعد. المهم c'est une tâche اللي كتمشي من نهار الحد للحد. Les brioches جاو vraiment لذاذ. انا c'est une recette اللي جربتها حيت ماما بقات كتقول لي عليها بزاف، وماما كتخبعهم في ال congélateur، زعما داكشي اللي كيوجد اللي كيتنكل هذاك واللي كيبقى كيتخبع في ال congélateur et ملي كيتجبد vraiment تيكون مازال طري et زوين بزاف. Donc j'espère vraiment انا غادي تعجبكم la recette، انكم تبارطاجيو معايا الا جربتيوها، تقولوا لي كيفاش جاتكم. Et puis voilà, pour ma part غادي نحبسوا la vidéo هنايا parce que voilà, c'est la routine après اللي غادي تكون rien de spécial. Donc ce qui était spécial راني وريتو لكم. Je vous fais de gros bisous ونتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله نهار الاربعاء. ولا عجبتكم هاد la vidéo هادي ما تنساوش انكم تلايكيو، تبعوني في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زابي officiel. Et encore une chose، وتاكتيفيو les notifications الا كيعجبوكم les vidéos ديالي parce que ما كيوصلوكم. فوق ما كنحط فيديو كيقولوا لي ليلى راه ما وصلتناش، donc لا كنعلمكم. Je vous fais de gros bisous وفيديو جديد ان شاء الله.